بصفتي كجزائري، ونهضر على خوتي هذو كاع الجزائريين. حنا رانا هضرنا كلمتنا، قلنا يروحوا كاع، يروحوا كاع. انا نهضر بصفتي وبصفه الناس هذوما، يروحوا كاع، يروحوا كاع. ما تلعبوا بينا، ما تتمسخروا بينا، ما لا تحت تمسخير، ما لا في وقت التمسخير. الواحد وقلبه خارج خلاص، احشم ولا كان شتو وجه ربي، روحوا بعدونا، خلوا الناس تعيش tranquille. ديتو اللي ديتو بيكم بين ربي وتتحاسبوا. ونزيد نقول بن صالح، يا بن صالح، احنا ما درناكش، احنا الشعب الجزائري، السلطة لينا وتبقى لينا، وما كومش جزائريين علينا، احنا كاع جزائريين، الشعب كاع جزائري، فهمت؟ ما كومش جزائريين علينا، وما واحد ما عطاكم السلطة، هذه واحدة. انت اللي راك دير في الرؤساء ودير في الوزراء، شكون اللي قال لك ديرهم؟ حنا رانا بغينا تروحوا كاع، والناس اللي دات، اللي سرقوا البلاد، سرقوا الجزائر، كي يجي رايس جديد هو اللي يحاسبهم، ونحاسبهم احنا الشعب. كي يجي رايس جديد اللي حنا نديروه، فاهم؟ اللي حنا اللي نديروا الرايس هذاك، حنا الشعب الجزائري حنا اللي نديروه، هذاك الرايس هو اللي يحاسب الشعب هذا، يحاسب هذوك الناس اللي سرقوا، هما شعب كيما حنايا. على كل حال مهما كان ينحي ال grade يولي شعبي، ما عنده حتى حاجة، فهمتيني اختي؟ حنا الشعب الجزائري راهو يقول لهم الجزائر تاعنا ماشي تاعكم، انتوما ظالمون، سرقتونا، الشعب 42 48 ولاية contre عليكم، واش ديروا؟ دخلونا كاع الحبس، دونا الحبس، واش تدونا في البابر، واش ديروا لنا؟ روحوا وحشموا، رانا والله ما نطلقيكم، والمسيره تبقى، وفي رمضان نجيب الماكلة تاعي هنا ونقعد نفطر هنا ونسحر هنا وقاعد هنا حتى نروحوا.